عيشك خويا داوي ثماك تعرف. مهدي دقيقة، الصوت تاعو normal ولا لا؟ الناس يكتبوا لي الصوت تاعو، الصوت. نحيو ال kit man مالا. هكا bien، هكا bien، هكا bien، كي دار قدموا لكم. كي قصرت به bien. المهم كنت خدام قدي قد حالي مع داري، عايش خدمة دار خدمة دار. من بعد مرضت بالكلاوي، عندي الحجرة هكا، داوي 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 ما لقيتش الحل. المهم خرجت من الخدمة maladie maladie maladie. احكي لنا علاش خرجت من الخدمة. خرجت من الخدمة مريض مريض. راك تعرف الدولة الجزائرية في الصحة صفر. المهم دي راك تعرف الناس، واحد يقول لك روح نجيب لك فيزا، واحد يقول لك راك تعرف الخريدية. انت كان عندي سامحني، انت قررت تهاجر عيش باش خويا الربيع. انت قررت تهاجر باش تداوي. قررت نهاجر باش نداوي. كانت عندي واحد السيارة هكا بعتها، طاق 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 طاق، شوية مع الدواء شوية خويا. والو والو، تفضل. انا ما سمعش فيك. تفضل تفضل، اهضر اهضر، نسمعوا فيك مليح. دقيقة دقيقة نريقلو ال kit man هذا. او c'est bon. ومن بعد اخويا جاو la famille تاعي ولاد الحارة تاعي لموا لي شوية هكا. ايوه، تفضل. لموا لي مكتوب، يعيشك خويا، لموا لي مكتوب ربي هكا، اليوم غدوه اليوم غدوه، درك تجي الفيزا، درك تجي هكا، كل واحد هاك تعرف الكذابين، درك نجيبو لك، درك استنى ال rendez-vous ما كانش هذاك. درت فيزا في وقت الكورونا، عطاوني فيزا l'Espagne، عطاوني الفيزا l'Espagne. لا، بدل ال position تاع الحكمة تاع الميكرو. هكا نسمعوا. هكا مليح. تفضل. المهم جبت فيزا، راح نديماري ان شاء الله، réservation كلش، hôtel، réservation تاع الطياره. اخويا انا جيت نديماري الطيارة تحبسوا، ما كانش. ما كانش طيارات. اليوم غدوه اليوم غدوه، مات الفيزا هذيك. عطاوني 15 يوم في 3 شهور. اي حبس دقيقة، حبس دقيقة، حبس دقيقة. دقيقة هذه تاع اليوم اسمها، تشوف نشعل الضوء او طفال عندي هذا علي، تحاول نشعل الرايس. حبس دقيقة، انت راح تفوت لي اجمل. معليش. حبس حبس، دير stop. ايه. اعطاوك فيزا تاع اسبانيا. ايه، عطاوني 15 يوم في 3 شهور. OK، عطاوك فيزا تاع اسبانيا، اسمها انت بعد المرض اللي فوت، الميزيريا اللي فوتها، فرج عليك ربي فيزا. فرجع لي ربي فيزا. رايح تروح باش تطلع لاسبانيا، فرج عليك ربي، واش صرا؟ راح حبسوا الطيارات، ما كانش، كورونا 2020. يا يما على الزهر اللي عنده ولد بلادي. يا خويا حبسوا الطيارات، اليوم غدوه، هذاك روح هذاك روح، روح دفا قال لك. احكي لي واش صرالك. يا واش راح نقول لك، dialyse الدار dialyse الدار، عدت ما ندورش، الدار فرات الدار فرات. راحت الفيزا هذيك، عيطوا لي تاع l'aéroport، قال لك جيب البي تاعك نرجعوا لك. مقاطع في الاخر، فهمهم وش هو المرض تاعك. المرض تاعي dialyse يا خوتي، نصفي الدم، تصفية الدم، كلاويه حابسين. سما انسان يعني خاوتي حاشاكم ما يبولش، انسان يتصفى الدم تاعو ب l'appareil، انسان يعيش في السبيطار 3 ايام في السمانه في السبيطار. وراح يقولوا لك الناس علاه ما داويتش في الجزائر. درت les analyses انا والعزوج يما ربي يشفيها درك، درت خرجوا نفس كلش، نفس الكلوه. راح تعطيني كلوه، لقاو عندها la tension وعندها شحمه في الدم. ودرت مع بابا ودرت مع خويا الكبير، مع خويا اللي قل مني يعني، وعندي طفله mineure ما تصلحش تعطيني. يعني الحلول كامل درتهم قبل ما نجي. المهم اليوم غدوه اليوم غدوه، رجعت عادي، انسان عادي، نخرج نخدم خدمتي ندير. كنت متطوع نسوق l'ambulance تاع نقل جنائز، هم يعرفوني الناس اللي تتبع، قادر تلقاها لهنا تتبع فيا. عادي، رجعت انسان عادي، نحيتها من راسي. واحد اليوم رحت نتغدى عند، انا داري وحدي، رحت نتغدى عند يما. دخلت قاعدين نتغدى، دخل خويا اللي قل مني، هو يخدم fraudeur. قال لي: واش موحى؟ واش دير؟ واش bien؟ واش قال لي: ما عينكش تروح؟ قلت له: ما كانش. هو اسمه موستي. قلت له: موستي ما كانش. قلت له: الناس كامل اللي يحكم كي يطرطق، اللي يحكم كي يطرطق. قلت له: شمت خاطر من قبل داو لي 24 مليون. شكون اللي داك 24 مليون؟ شكون اللي دار 24 مليون لواحد مريض كيما انت؟ شكون؟ كاين واحد من البليده او dédicace ليه ويكون يتفرج فيا بعد. انت تذكر اسمه، ذكر اسمه. نذكر اسمه، اسمه حمزة من البليده، من ولاد يعيش. او ما ذكرش اللقب تاعو، تسمى دار فيه مزية. ايه. خليه برك اللقب. المهم ما قلت له ça y est، كي دانا حمزة هذاك الدراهم قلت له ça y est، قلت له كرهت، قلت له واحد ثقة ويعرفنا وذاك وطرطقنا، وين واحد ما يعرفنيش. قال لي: يا محمد، صورتك تعرفهم عندي. قداه قداه قداه؟ قال لي: 140. قداه الموتور؟ قال لي: 300، فوق 300 تروح. قال لي: قدر تلقاه 700، 600. المهم واش لقيت تركب. المهم درتها في راسي انا، روحت اكثر واحد من المشوكي من الحكاية هذيك مع الاولاد، نشوف في ولادي، نشوف في الدار تاعي كيفاش راح نخليهم، كيفاش ندير في حسابي. المهم درت حسابي، عيطت للطفل خويا، قلت له: هياك يا هياكي. قال لي: الصوارد اخويا 130 تاعك، راني هضرت مع السيدة وقال لي 130، كعاد خوك مريض هكا هكا. نعرف السيد؟ قال لي: ما تعرفوا ما والو اخويا، صوارد كعطيهم ليليا، كي توصل عيط لي. هذيك هي، عطيت له الدراهم. قال لي: كي نعيطوا لك تجي. اليوم هذا كان في الجنازة تاع نانات المراة تاعي. مع العشية عيطت للطفل خويا ورا، قلت له: راني في الجنازه. قال لي: في الليل راني نحتاجك. تعشيت انا في الجنازة ثم، يا تصبح على خير، تصبح على خير. سلمت على ولادتي، ما على باليش بلي انني رايح. باللي رايح، ما على باليش خلاص. عيطت للطفل خويا في الليل ورا، قلت له: راني نمشي كيما البلدية جديدة هكا بالهضره هذه بعد. قال لي: ريح ثم راني جايك. جيت، قال لي: اسمع، قال لي: الليلة تروح لفلانه ويهزك في الفروضه ويوصلك للبلاصه الفلانيه. قال لي: تا ما تهدر، ما تقول له رايح ما والو، قول له رايح ندير راديو في Alger. هذيك هي، رحت بدلت قشي من بكري انا كنت الزوجة كيفاش؟ الزوجة كانت في الجنازة تاع نناها. لا ما على بالهاش. واحد لا على باله باللي مديت الصوارد ولا واحد لا على باله. يعيشك خويا، ها هو نيس هذا ويعرفوني وكان لي في les commentaires. هني خويا صادق، انا هضرت معك في ال privé، تفضل. المهم اخويا رحنا وصلنا ل Alger، Alger حطني في الخروبه. من بعد عيطت للسيد انا، قلت له: كيفاه؟ قال لي: روح للخروبه، اركب تيبازا. ركبت تيبازا، وصلت مع العشية جواي صلاة العصر. وصلت لتيبازا، دخلت للجامع صليت، من بعد قعدت في الجامع نقرا شويه. التليفون صونا لي التليفون، قال لي: خرجك تلقى ايبيزا بيضاء، ركب فيها. ركبت في ليبيزا البيضاء، وصلت، داوني لواحد الدار، كثر خيرهم، قاموا بيا عشاء هكا. قالوا لي: هو المريض هكا هكا هكا. هي السلام، في الامان، في الامان، نرقد على خير، الصباح ان شاء الله حنا نتلاقاو. خويا اسلام. كمل. الصباح ان شاء الله نضت الصباح 8، جا واحد فيهم من الجماعة هذيك داني دياليزيت من 9 ل 12. كنت في الطريق، لازم تفوت على السبيطار باش تعاود تصفي الدم ب les appareils. عاود صفيت. ممكن تجي رافيق، الله يشافيه، تفضل. صفيت في السبيطار تاع قورايا، رحت رقدت، وصلت رقدت، نوضونا جوية 3 تاع العشية، كان دافي الحال في le 8 juillet، le 7 juillet، le 7 juillet، le 7 juillet. قايلة قيلت، نوضونا على 3:30 هذيك. هيا لبسوا الشورتات، لبس الشورتات، هز ال parasol معاك، هيا هذاك وقتها الخرجة ما على بالناش. انا لبست قشي réglementaire كلش. ما لب... رحت ب survêt complet، صباطي، ديت معايا claquettes في يدي، قلت نبحر ونجيو عادي كي الناس. وصلنا للبحر، قعدنا أربعة أربعة، احنا رحنا في 10 من الناس، أربعة أربعة. شوية هكا جا واحد السيد هذا اللي بتنا عنده، قالنا كي يجيو ال matériel 40 وتركبوا فيهم. وصلنا هكاك كيما جا، شوية هكا جا الموتور 40 هي اللي يحوس خاطر الناس حبوا تعرف. يشوفوا ايمن. ايه، جا ركبونا في ال 40 هي اللي يحوسوا بقدا بشحال؟ ب 300. ركبوا اربعه نتوما، زيدوا نتوما اربعه، زاد ركبت طفله وطفل الاخرين. ركبنا مشينا واحد 5 كيلو 6 هكاك، بدا الشط يدير، بدا الشط يتغطى، جا ال matériel. في شحال كنتوا؟ كنا في 10. OK. في 10، وكي وصلنا لل matériel لقينا زوز من الناس، ريقلنا ريقلنا، ومن بعد نزل واحد وقعد واحد شيفور. كي ركبنا بعد ال chauffeur ال guide هذا قال لك وين راح المريض؟ هزيت يدي، قال لي تقعد في الكوساله. تبغي ندير لهم تصويره درك؟ ندير لهم تصويره. ال guide على بالو باللي جاي واحد مريض بال dialyse؟ على بالهم باللي، بصح ما على بالوش شكون، ها فلان ولا فلان ولا، خاطر انا كنت بواحد الفيستا زرقاء بال rose من تاع survêt complet. ركبنا، العمان عليكم ربي خاوتي، ما كان لها الهضرة الزايده. معنا طفله، راحوا معنا متربيين. راح معايا خويا ايوب، dédicace ليه منا وليامات هذو في برشلونه. كاين واحد نزار لطفي، dédicace ليه. نتهلاو فيا ولاد بلادي بعد، ولاد قايس بعد. راك في برشلونه؟ في برشلونة اتصل. درك راني في برشلونه. مسكين خوتي اتصل بي وعرفني على خدمه، اقسم بالله مسكين قال لي روح نفرح بك، مريض مسكين، وعيط لي قال لي اتصل بي اتصل بلا بي. مزية والله، بلا مزية والله، نشتيك في الله. احبك في الله، تفضل. ايه السريع خويا، ايه ركبنا قايس، ايه ركبنا خاوتي، ما ركبنا على 6 تاع العشيه، سخون الحال موت. المهم العمل عليكم ربي، هذاك démarra الرايس على ربي، يا démarrer démarrer démarra. نونو عيشك صاحبي. ديمارينا، نمشي نمشي، حبسنا زوز خطرات، خطرة زدنا. احكي لي على الخلعة تاع الموتور في démarra، كي قاعد تشوف تودع في البلاد. اقسم بالله ما خلعت، رب العالمين عطالي حاسه باللي راح نوصل اول خطره. تسمع على بالك الداخل باللي واصل باذن الله؟ الداخل نفسيا هادي، نفسيا هادي، باين شت كي طلعت بعد. الموتور خاوتي 300، كمل. 300 خويا. كي طلعنا بعد ال guide يعرف يهدر، شتي يعرف يهدر، قالنا خاوتي عام نعملوا على ربي والبحر وبحر والعمان عليكم. قلنا نطق واحد فينا، واحد من تيارت، قال له تا ترجع؟ قال له bien sûr، ال matériel كيما هذا راح نطيشو بالهضره هذه. وصافي بدينا وحبسنا خطره، دار l'essence، الخطرة الثانية استرحنا، استرحوا اخرين واخرين عياو، ومن بعد قال لكم اخوتي معنا الشيره حتى هي بغات تستريح، دوروه هكا، العمان على ربي، زدنا ديمارينا. الناس في الضربة هذه الخطر اللي حسيت به، شوية المناطق اللي حسيت بهم بالخطر. المنطقة كي حبسنا على الاول نديرو l'essence وبدا ال matériel يديرك، على الاول ما خلعتش، هو يطير في السماء، ما خلعتش. كي بدا كي يحبس ويدير قاعد يشطح هكا، يا ولدي تبغي تقيا. المهم المرة الثانية زدنا حبسنا استرحنا ديمارينا على ربي، هي جبنا 5 سوايع، 5 سوايع و45. كي طولنا شفت كي قريب ندخلوا لايبيزا، شاف ال coptère في السماء، بدات تظلم شوية الدنيا، دخلنا على 9:30 10 هكاك، حنا خرجنا على 6 تاع العشيه، بدينا 10، ما فهمتش عم بالك تبدلت لنا الساعة في الطريق، كي شعلنا التليفونات كي راح ندخلوا تبدلت الساعه. حب ال coptère في الطريق، ال coptère جاية تدور في السماء، هو شافها رقد الموتور ralenti. وقعدنا قاعد يحكي معنا، قالنا نتهلاو في رواحكم وما ديروش. المهم وصلنا، صايب بقى لنا واحد 10 كيلو. معليش. نشوفوا في الضواء والضواء. كي بديت تشوف بلي وصلت صاي في الضوء، وصلت صاي في الضوء، وش كان هو الاحساس تاعك؟ والله الاحساس تاعي نخمم كيفاش نلقى الويفي نعيط لبابا باش نقول له اني وصلت. تبغي تصدق ولا تصدق؟ نعرف الاحساس هذا، نعرف. والله كيما نقول لك، نخمم كيفاش نوصل نلقى الويفي نعيط للدار، هذا هو تخمامي. المهم بعد راحت الطيارة. سؤال اخير، انت معليش. انت حرقت باش دير مستقبلك ولا باش تداوي؟ والله حرقت باش نداوي. تسمى انت اي الصحة قبل المستقبل. تسمى انت راك تسمع فيا انت؟ إيه. لو كان جيت صحيح بصح لاباس عليك، تقعد مع ولادك ومرتك؟ قادر نجيبهم. لا لا. انا بكري ما نعرفش اوروبا. خليني من اوروبا، انت ما زلت ما جيتش اوروبا، انت راك في خنشله. ايه. لو كان خويا جاب صحته وعطاك ربي صحته، تقعد مع وليداتك، بنياتك ومرتك، ولا تحرق بكل صراحه؟ نريح مع ولادتي. برافو عليك، تحياتي ليك. اذا جيت نجيبهم كل معايا، انا كون عندي الامكانيات بعد نطلعهم، درك ما كانش الامكانيات. ان شاء الله يجيو فيزا، قول هيه، قول ان شاء الله يجيو فيزا. ان شاء الله. ان شاء الله يجيو في الطياره، الزير مكرم. ان شاء الله. فهمت؟ ان شاء الله. شوف، نعطيك معلومة برك، انت قريب دير وراقيك. ان شاء الله. طلع بنياتك وطلع مرتك، او خرج القانون في 20 ماي 2025، كيولي عندك واحد ال salaire كنت بليك تعاون فيهم، كل شهر تبعث لهم صريف، 6 شهور وانت تبعث لهم في الدراهم، ان شاء الله كي يدير خويا وريقاتو تولي الدولة الاسبانية تعاونك باش تطلع لك العائلة تاعك معزين مكرمين بالفيزا في الطياره. ان شاء الله. من بعد بدينا، بدا يقاري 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 حتى نحطنا في واحد الشط او يعرفوه الناس او يحط فيه هذا ديما، في شط تابع l'hôtel، hôtel كبير. حطنا حتى نقاس الرمل، قاس الرمل، نزلنا في عقلنا خلاص. ومن بعد خاوتي قالنا طبعوا بيا اللور، انا ما طبعتش. قال المريض، قال لي يقعد ثم خليه يطبعوا بيا arrière. طبع l'arrière. اخوتي السلام عليكم، ادعوا لنا، اياس في الامان في الامان. هو démarra راح، قالنا مازال ما تخرجوش للطريق، زيدوا شوية وخرجوا، باش يبعد هو شويه. démarra هو، ديمارينا، طلعنا شويه، لقينا واحد la piscine ثم، اللي يغسل يغسل، اللي هذاك، وطلعنا مع الطريق. الطفلة هذيك اللي معانا في عمرها؟ الطفلة هذه اللي معانا في عمرها واحد 24 25 سنه، من تيارت الطفلة هذه. شوف، راحوا معايا زوز من تيارت ميغو، ها زوز ذراري وطفله من تيارت، خمسة خناشله قيسيه وواحد الشايب من معسكر، واحد كبير في عمره 60 سنة عنده بنته لهنا. هذو هما. عاود. وصلنا. طنجة، عاود كتب لي واش قلت لي ولا امين، تفضل. كي وصلنا، الطفلة هذيك هي دارت حساباتها، تعرف حكاو لها كشما اللي عندها famille ولا حاجه، حكاو لها، هي فليكسات من قبل. عطاتني، عيط للبابا، عيط له جوية 12 تاع الليل هذيك، عيط له هو: الو السلام عليكم، واش با؟ قال لي شكون؟ محمد. قال لي تاع من ال numéro هذا؟ إيه، قلت له تاع واحد السيد برك، قلت له راني في اسبانيا. عفاك يا خوتي، الاباء تاع قايس ما يفهموا، ما يشوف، ما يهضرش معاك، تحياتنا. بابا خاطيه، بابا خدام عند الدولة، خاطيه، ما يعرفش الفكاير هذا. ما يعرفوش، يعرفوكش ما الفلاحه، الخدمه، الدار، عائلته، ولادو هك. تحياتنا قايس فايت فايس خنشله، تحياتنا الشاويه 58 ولايه. واش من عام هذه؟ 2024 حبيبي، juillet 2024. العام اللي فات. العام اللي فات. الرميلة يعيشك. ايه. او عيط للبابا هكاك: اخويا نتهلا في روحك، نتهلا في روحك. قلت له المهم راني نكوبي واش كان، حتى المهم راني وصلت. قلت له المهم راني وصلت، وين حليت التليفون؟ اي هذاك هي. ما صدقكش هو الوالد كي قلت له راني في اسبانيا؟ اما ما تشوكا. سبكش، ما سبكش، ما سبكش. اها، ما سبكني، باين كان يبكي، عن بالو باللي راح نداوي، باين بكا وكوبا. ديماريت، بدينا نمشيو شوية وما نقراو ما والو اسبانيوليه. الايامات الاولى راك تعرف، نمشيو شوية حتى لقينا واحد البلاكه مرسوم فيها ال bateau باللي هذاك. حنا نمشيو كاك، la police. قال. la police حبسوا عندنا. Hola hola، حنا ما نعرفوا على hola لا والو. فرد واحد ايوب هذا يهضر l'anglais، قالنا شكون اللي يهضر ال English؟ هضر معاهم ايوب، قالوا في قدا انتوما هكا هكا، في قدا جيتو؟ قال له ما على باليش هكا. راك تعرف، حنا خفنا على الاول، قال كيرجعوكم. حبسونا، قعدونا. حنا كنا مشينا في اربعة وحدنا، قعدنا شويه، لحقونا الطفلة هذيك والطفل شويه، بداو يجملونا جملونا، عيطوا لل fourgon، جاو داونا، دخلونا ال guardia civil تاعهم. دركا تبدا تحكي لي على المعاملة تاع الاسبان معكم، تاع الشرطة الاسبانية معكم، والله. الاول انا بغيت شوف يعني الاول انا اسمح لي. تحيه، اقسم بالله يا شرطي، تحية للشرطة الاسبانيه. متربيين. شوفوا خاوتي، راني في الوقت الحالي راني في برشلونه، جيت عقب ايامات في برشلونه. والله الشرطة الاسبانية تحسوا شغل خوك ولا ولد عمك شرطي خدام. كي تكون انت خاطيك المشاكل ان خلق، تحياتنا ليهم، ما يفهموناش mais تحياتنا ليهم. تفضل. احب وصلنا، عطاونا على الاول الماء، قرعه ماء وكاطو وخبز فيه الفرماج والطماطم. شربت الماء، راك تعرف توصل لشبعان، توصل قهمان والريحه هذيك جديدة وهذاك. شربنا الماء، التليفونات، صورت، جبت ما جبتش، راك تعرف تقول له ما جبتش، هما مخبيين. انتم خايفين برك، عطيو دراهم كيرجعهم لك من بعد في هذا. يرجعهم لك، حنا خايفين ما نعرفوش، راك تعرف. تعطيه 2000 اورو وتجي خارج يقول لك 2000 اورو تاعك، اورو تاعك، 50 سنتيم تاعك كنسيتها هاك. ايه، جبدنا التليفونات، هاك التليفون، طا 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 طا. دخل ترقد، دخل ترقد، دخل ترقد. غدوه الصباح، هذاك دخلوا لنا الساعة دوشنا، اخرين دوشوا، اخرين لا لا. انا دوشت الاول، ما بغيتش ولا مازال ما قلت لهمش انا؟ ما خفت، ما بغيتش نديكلاري لهم la police. مليح، واحد يعطيك. ما ديكلاريتش الليلة هذيك. كيما ما ديكلاريتش. المهم الصباح ان شاء الله، غدوه الصباح، ما نوضوناش، نوضنا على 11 تاع النهار. نوضنا لقيناهم داروا لنا الكواغط تاع، مازال ما دارولناش الكواغط. قالنا شكون اللي يعرف يكتب الفرنسي هذاك؟ جا خرجت واحد الطفلة هذيك، بعد اكتبي اساميهم، طا طا طا. شوية هكا جات كرازن كروا Cruz Roja. Cruz Roja هاك، Croix-Rouge هذيك. ثم اسمع، ثم يبدا الخير في المعاملة. ما بدا الخير، ثم بداو. انا نحبك تحكي لي على الخير تاع Cruz Roja. يلا تفضلي. جات Cruz Roja، hola hola، يضحكوا معانا وشوية يكسروا العربية شويه، بداو يهز بالواحد، قداه تلبس انت، قداه تلبس انت، قداه تلبس انت. هذاك عطاونا صبابط و les survêts. المهم كساونا، قعدنا شويه، جاو ال guardia civil زادوا داو، هزونا داونا في في البيس. في ما داونا في les fourgons. ال fourgon هذاك اللي يقفل داونا يقفل عليك، كل واحد وبلاصتو، يقفل عليك. ها داونا في الطواكس هذوك، كي تركب اللورا ما تقدرش تحل. نعم صح، عرفتها. بلاصة تاع النيلوك، ماش كيما تاع la police تاعنا. ديمارينا، داونا لواحد البابور، راحوا معنا هما. بعد مشينا واحد ساعة بالعباره هذيك، وصلنا داونا la police اخرين. وصلنا la police اخرين، دخلونا واحد ورا واحد، واحد ورا واحد، دخلونا لواحد السيلونة، عطاونا كل واحد مطرح تاعو، دخل ادخل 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 ادخل. وبدينا لداخل، واحد يقول لكم راح يرجعوكم، واحد ياك تعرف. واحد ما يعرفش جديد واحد يقول لك كون يرجعوني نشنق روحي، واحد يقول لك اني موسال، واحد يقول لك اني انا عمك راقد متهني. قال لي ايوب، هذا ايوب جاري هذا اللي راه معايا، قال لي déclarer باللي راك مريض. قال لي تا واش بيك؟ بداو يخرجونا فينا بالواحد، اشكون اللي جابكم؟ الباطيره هذه هي اللي جابتكم؟ لا لا لا، قلنا لهم ما نعرفهاش الباطيره، انا جينا في الليل حطنا والله ما نعرفوه. كيف مني وين تعرفوا الخيط هذا؟ انا قاعد في الشط، جيت ن démarrer لقيتهم راكبين ركبت. في الامان في الامان، رجعوا لنا التليفونات، رجعوا لنا صواردنا، اعطونا الورقة هذيك تاع اني. شوية كي راح نخرجوا مني جات كرز الروخه، زادت عاود رجعت تاع لا واش جيت نعدر ال situation تاعي، وين راح تقعد؟ ما انت عندك وين راح تقعد؟ ما عندكش، روح للجمعية الفلانية كا. اسمعوا. قلت لهم انا راح يقول لكم مريض، اسمعوا كي راح يقول لكم مريض واش حيصير. قالوا لي وتا، قلت لهم راني ن dialyser. قالت لي ريح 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 ريح. هذه مغربيه. تحياتنا المغرب. مغربية خاوتي. اسمعوا اخوتي. دركا تكون زيدت، هي كانت مسكينه بالحمل، انعم الناس. ريح ريح، ريحت. جابوا عيطوا l'ambulance، جات l'ambulance ما داروا لي la tension، حسيت روحي راح نموت من الكرم تاعهم. عيطوا l'ambulance، داروا لي la tension، قالوا لي قد عندك ما dialysيتش؟ كذبت، قلت لهم عندي 3 ايام ما dialysيتش. انت كذبت. قلت لهم. انت كذبت. اه ثم كذبت به، قلت باش غير يحكموني. يا ولدي ما يعرفوش. إيه، مش غير يقتلوك بالقدر اخويا. عيطوا للطبيب، جا الطبيب ثم داروا لي تاع القلب، داروا لي هذاك. ام الجماعة اللي راحوا معايا هم يتفرجوا درك، هام كاين. اقسم بالله انت صادق. هام كاينين الجماعه. هم هنا. جابوا لي brancard، كي طلعوني في ال coptère ما صدقتش روحي. حبس دقيقة اخويا، وين طلعوك؟ كيفاش طلعوك؟ جاو ثم جابوا السرير رقدت فيه. ها؟ ربطوني، داروا لي الاكسجين هذاك، إيه تقول راح نموت. هذا كل كي قلت لهم راني مريض. ايه. ايه. جات ال coptère هزتني من ايبيزا للسبيطار تاع بالما مايوركا. تما انت عشيت راكب في الهليكوبتر. عشيت راكب في الهليكوبتر اول خطره، والله اول خطره. تحياتنا للشعب الاسباني العظيم، تحياتنا للدولة الاسبانية العظيمه. حطونا فوق السبيطار، انا ثم ما على باليش هو راح يديوني، انا خليت قلت راح يديوني نروح، قلت ما طلعت في الطيارة هذه راح يهبطوني. والله ياك تعرف واحد ما يعرفش، واحد اللي حكى له على الغربه، واحد ما حكيت حتى لواحد باللي اني جاي. هبطونا، جاو الفرامله هبطوني les urgences، داروا لي les analyses، الراديو، قالوا لي واش حاس؟ كيفاه جيت؟ واش قلت لهم؟ اني ولد سانشيز، وانت لا كذبت عليهم، هذاك كله ولد سانشيز ما يدير. كذبت عليهم ما والو، جيت راح نقول لهم راني زوالي كنت محقور. اي والله. هبط، داروا لي les analyses، بت لي هذيك في l'hôpital، واش راح نقول لك، 5 étoiles. 5 étoiles. إيه 5 étoiles، الفرمليه تجي، ايه ما تحركش تدير كفرك. دوك نعطيك les photos، دوك نعطيك les photos. اصبر ن partager لكم فوتو. اخوتي. والله تقعد. اقسم بالله ما حكى لي الحكاية هذو بال privé، قلت لكم اسمعوا كي يسمعوا به مريض بال dialyse واش راح يديروا، نعطينا ال chance. صبر دقيقة برك. والله الشيخ. دقيقة درك نعت لكم اول دياليزا dialysيتها لهنا. شوفوا خوتي، قبل ما يديكم فوق، اقسم بالله احسن شعب في اوروبا الشعب الاسباني والايطالي. اسبانيا شعب وحده، تحس روحك انت في بلادك وهما في بلادك. فهمت؟ اصبر دقيقه. ومازال يحكي لكم هذا واش داروا له تاع ال dialyse باش تفهموا الشعب الاسباني كيفاش طيب وخلوق وحنون. دقيقة برك. ارواح ارواح برك، ارواح برك، ارواح. دقيقة نعت لهم باش ما يقولكش انت ما ساي معاك صحابك. نعت لهم اول دياليزا. عباكم اخوتي اللي مريض. هاي اول dialyse، ها هذه يا خوتي اول dialyse تما في بالما مايوركا. خلي يجي خويا والسلام ونكمل لكم. هذه اول dialyse، هاي هذه اول dialyse في اسبانيا. اول dialyse في اسبانيا. نحي les photos واحكي، والله راك صادق، انا مصدقك. باش ما يقولوا لك شو. هذا بربي ان شاء الله غدوه نروح نشوفوا هذا الانسان هذا. صونالي الطنجاوي، الطنجاوي يكتب لي طنجه طنجه طنجه. اسمع، كي يكتب لي ال modérateur، كي يكتب لي الطنجاوي طنجه طنجه، ديروا لي هذاك ال commentaire، ما باليش واش ديروا له، واش يديروا له خاوتنا abonnés. واحد خونا اهو طنجه، ها خاطي انت يا موحى خويا، ما تمسخرش بيه، روح او طنجه. قال لي نستعرف بك، صورتها، صورت لقطة بلقطة باش تقعد لي في الذكريات، باش كي نروح لي نحكي له. الطنجاوي بعث لي ورده، الطنجاوي بعث لي ورده. هذا طنجاوي خاوتي، شوف والله دقيقة برك ندير dédicace للمغاربة و dédicace الناس طنجه، dédicace الناس التطوان. هذا طنجاوي خاوتي، جيت لبرشلونة حطني فوق راسو، خويا وحبيبي، وعندنا امين تاع بريدة، تحياتنا ليه، عايشين في برشلونه، جيت هنا كرموني ضيفوني حطوني فوق راسهم. تحياتي للناس طنجه وتحياتي خوتنا المغاربة والجزائريه. كمل خويا، هذه تحية خاصة. اكتبوا كامل في commentaire، كامل في commentaire طنجه، تفضل. امين دخيل قيس. إيه. من بعد دياليزيت، زدت بت ليلة ثم في l'hôpital. غدوه ذيك جاتني تاع l'assistance تاع السبيطار، جاتني تاع l'assistance قالت لي لازم احنا راح ندخلوك لل centre وك في ال chambre في زوج، وكا قالت لك في ال chambre في زوج وتديك l'ambulance وترجعك. احكي لي على المعاملة كي شافوك مريض بال dialyse، المعاملة. المعاملة واش راح نقول لك، هما المسلمين وحنا الكفار، واش راح نقول لك؟ ايه. والله. ودي. جاو تاع l'assistance، جات واحد المغربية يقولوا لها نعمه، نعمه صح. حيها، ممكن تشوف des records تاعك هي. تكون تشوف فينا. إيه. جات النعمة هذه قالت لك راح نديوك centre chambre وفيها الجزيريه وكا وكا. هذا في بالما مايوركا، في الجزيرة بالما دي مايوركا. وصلت، دخلت لقيت معايا واحد شلفي يقولوا له محمد، انعم الناس، حتى هو حرق هو وولده. حتى هو مريض بال dialyse وحرق هو ولده. ماشي مريض بال dialyse، هو حرق مع ولده، كعد ولده mineur، دخلوه لل centre. المهم بت الليلة هذيك كما تعرف واحد تدخل جديد موسوس منه ذاك، دخلت chambre، la chambre نظيفه، la clim، chambre فيها bain douche و toilette نظيفه، كلشي نظيف. الصباح ان شاء الله كي نضت، فوتوني المديرة قالت لي القوانين على قداه تخرج، على قداه تدخل، وقت ال dialyse ما تخرجش، تقعد لهنا تجي l'ambulance تديك. قالوا لي الغدوه غدوه كي ما دياليزيش كي تروح نشريو لك القش. ثم كان زمان تاع صيف، الماكلة واش تاكل هذاك واش هذاك، كتبت لي واش، قلت لهم واش ناكل واش ما ناكلش واش هذاك، عادوا يديروا لي الماكلة تاع ريجيم. من ثم قعدت في بالما مايوركا، قعدت شهرين و10 ايام، قعدت 20 و10 ايام. كنت في l'hôpital تقدر تخرج، يعطيوكم صريفه، قراوك اسبانيوليه، عطينا شوية تفاصيل هادو باش الناس تهز فكرة. على السمانه الاولى ما درت والو، نروح ندياليزي نجي نروح نرقد، راك تعرف واحد غلبان ومع الحرقة هذيك ومع ذاك التليفون ما يحبش، التليفون كان ما يحبش الغلبة هذيك. ومن بعد السمانه الاولى دخلوني نقرا اسبانيوليه، نقراو ثم في ال centre، مازال ما دخلونيش l'école، نقراو ثم في ال centre خويا اسلام. نقراو، بدينا كيفاش يسموه الماء، كيفاش المغرف ذاك، الفرشيطه. بديت نهز شوية الايامات الاولين. و dédicace لخويا حليم، هو ومو نتهلاو فيا في ال centre، هذا من المديه. تحياتنا لك. حليم مسكين مريض، دعوا له بالشفاء، عنده الكبده تاعو، راه يزرعوا له كبده. شوف الزوجة تاعك كيفاش استقبلت الخبر تاع انك خليتها وجيت هنايا باش تداوي؟ تفضل قول لنا بكل صراحه. المرة تاعي انعم من الناس، اقسم بالله ما لقاش اختها والله. تحياتنا. تقدر تمد لها اهداء من هنا قدام الجمهور للزوجة الكريمة تاعك؟ انا نهديها كلش، ان شاء الله الايام تتعاود. ان شاء الله ربي يخليها لك ان شاء الله. ان شاء الله. بدينا نقرا وبدينا نهزو هكا. بديت انا كان عندي صاحبي حليم هذا اللي قلت لك، هو والحاجة مو انعم الناس، نطلعوا فيا كلش بال bien، ينعت لي كيفاه. دقيقة برك نوصل واحد ال message برك، اسمح لي. خاوتي، اقسم لكم بالله العلي العظيم، هذه ماهوش اهداء ولا هذه، نهضر لكم كامل، اقسم بالله عن تجربه بعد 36 سنة من عمري. نعطيكم جملة احفظوها: الخير مرة والشر مرة. تقدر تجيك مرة انت ملياردير تفقرك، تقدر تجيك مرة انت zéro وتوقفك من ال zéro وتوقف معاك، تبات معاك برا وتخليك غني. قسما بالله الخير مرة والشر مرة. سما انت وزهرك، اللي عطاه ربي مرة خير حياته تولي خير، واذا امين غني خويا. وداير الشر في والديك يصيبك ربي بمصيبه، مرة وهي مصيبه. انا personnellement حتى انا ثاني كيما انت خويا، انا عندي مرة اقسم لك بالله العلي العظيم، شوف عطاني يا رب شغل دار يا ربي من كل الخير اللي شاف لي ربي، الخير اللي درته في حياتي عطاه لي واحد المرة قسما بالله. وتحياتنا، كمل. الحمد لله. بشهرين و10 ايام و12 يوم، وثم كانوا في l'école، ثم كانوا يديونا la piscine، يديونا نقضيو مع العشية les sandwichs وهذاك، كل واش بغيت، كل واش بغيت يا ولدي. والله ما نكذبش عليك، والله ونروح نقول سبحان الله سبحان الله، حتى ما صدقتش روحي بلي اني مع الناس هذا. شهرين و10 ايام، قال لك لازم نطلعوك الطبيب تاعك، وبعث السبيطار الكبير تاع برشلونه، سبيطار فالديبرون. فالديبرون او terminus la línea cinco. línea cinco الزرقاء. زرقاء. قال لي ثم ويلقى وصاي لقينا لك المرض تاعك من واش حبسوك لاويك démarrer ثم. رحت ريزيرفاو لي في البابور في بالاريا، جيت من بالما مايوركا. عاود لي فاش جيت، عاود لي. جيت في بالاريا. فهموا ماشي بالاريا، فهموا ما يعرفوهاش. بابور كبير sept étoiles. بابور 5 étoiles، 5 étoiles اي. sept sept. sept. الاخر فيه la piscine، فيه كلش. ركبوني تاع الجمعية حتى نتهلاو. دخلت ال chambre وزادوا وصاو les agents بلي هذا هو مريض، طلعوا عليه كي يكون راقد. ديمارينا، خرجنا من بالما دي مايوركا على 9 تاع الصباح، مشينا في الطريق، درنا 9 سوايع من بالما دي مايوركا لبرشلونه. وصلت، قالوا لي كي توصل لبرشلونة راك تلقى وحده بالطاكسي تاع كراز الروخه هزه ورقة مكتوب فيها محمد، أي مكتوب فيها اسمك. وصلت كيما قالوا لي، كيما لقيت المراة بالطاكسي تستنى فيا مدير هذاك. قلت لها انا هو محمد. هي ما تهدرش العربية مليح، مارتا يقولوا لها. جا من قيس. ما عرفتهاش. ها؟ من قيس. إيه من قيس، راك تعرف. وصلت ركبت معاها، ديمارينا، داتني للسكنة. دخلت لقيت واحد، لقيت فيها ثلاثة من السنغال، واحد يقولوا له عثمان وعبد الرحمن وادما، ولقيت فيها واحد من البليده يقولوا له عيسى. دخلت هاي بلاصتك، هاي بلاصتك، هي سكنة F3. اه. F3، سكنة F3، فيها ثلاث شنابر وكوزينة مع الصالة directe و douche و toilette. هاي بلاصتك، هاي بلاصتك، غدوة صباح 9 نجي نديك نعتلك البيرو تاع الجمعية ونعتلك كيفاش تمشى الجمعية. عيشك خويا. الصباح ان شاء الله دوشت، وصلت دوشت، ريقلت اموراتي في الخزانه. راك تعرف واحد جا في الليل، رقدت. الصباح نضت، جات، طولت شويه، زدت retard واحد نص ساعه. جات قالت لي اسمح لي وكا. جيت راح نقول لها واش نسمح لك، انت اللي تسمحي لي. اي والله درت retard تاع واحد نص ساعه. ويضحك. خالتي سامحوني، ام قيس لقى روحو في الهليكوبتر بابور sept étoiles، لقى روحو في دار في برشلونه هنا، اسبانيولي مساكن في F3، لقى روحو في F3 وقوريه تطلب عليه يقول له اسمح لي درت ال retard. oh my God. والله كيما نقول لك، من بعد هذه، من بعد الاسبانيولي هذه اسمها مارتان، هي تاع l'assistance، هي تاع l'assistance تاع الجمعية تاع اكسام. جزاك الله خير. اللي يعرف الجمعية او يعرف اكسام ماشي مزهر مدايرين الخير. رحت للجمعية سجلوني، قالوا لي راك تقرا في المدرسة الفلانية، هي كي درك نعتو لك كيفاش تركب. عطاوني الترخيطه هذيك تاع ما كيفاش يقولوا البطاقة تاع transport. قالوا لي لازم ال passeport تاعك لازم تجيبه هنا من البلاد. انا ال passeport ما جبتوش. كثر خير سليم ناس مارسي او يكون يتفرج فيا، هو اللي جابه لي، كثر خير ومولا خير. جا ال passeport، داروا لي ال empadronamiento، داروا لي tarjeta sanitaria تاع الدواء، وداروا لي centre بحذايا، centre وين نسكن وين ندياليزي. جيو كنت ندياليزي، ال programme تاعي كان الصباح، تجي l'ambulance الصباح 6:30، نوصل l'hôpital على 7 غير درج، نبرونشي على 7، نخرج على 11، تزيد توصلني، نروح راني راقد. اذا نروح نقرا راني نقرا، اذا ما نقراش راني قاعد في الدار ولا المهم هاك. من بعد واحد 12 يوم عيطوا لي قالوا لي لازم نخدموا لك بطاقة تاع la banque، tarjeta bancaire. تسمع فيا خويا سلام؟ اها sanitaria ça y est خدمتها هذه. اذا دركا قالوا لي carte bancaire، ايه خدموا لي carte bancaire، كل شهر يعطيونا 100 اورو، 100 اورو، وكل سمانه يعطيونا 60 اورو تاع الماكلة تاع السمانه. من ثلاث لثلاث يجي ارنيستو هذا المدير تاع الجمعية يعطينا 60 اورو تاع الماكله، تشري كل واش بغيت. كنت انا مداير كيما نقولوا حنا قربي، كنت مداير انا وعيسى هذا تاع البليده. راح يقتلني الدور. على بالكم تاع قربي هذه ما يفهموهاش غير واحد الناس، انا وياه نفهموها. ايه درنا مع بعضنا يعني ونصرفوا مع بعضنا، وكل سمانه عندنا 120 اورو هذيك نشريوها ماكله. ومن بعد واحد 5 ايام 6 زادوا جاو قال لنا كو تروحوا اليوم كون نديوكم لل magasin تاع اديداس تشريو، حتى التريكو هذاك مانيش لابسو، رجعت راح نقول لك. داوكم ال magasin تاع اديداس تشريو القش؟ داونا ال magasin تاع اديداس نشريو القش انا وعيسى هذا. وبدينا في الطريق يقول لي كون نخيروا الحوايج الغاليين يقبلوا ولا ما يقبلوش. انا قلت له ها نشريو حاجة هكا قليله برك، قال لي ها نشريو حاجة مليحة. هم يضحكوا. اي والله سمعت خويا اسلام. اختي. داونا شرينا tricot، short، زوج تريكوات، زوج شورتات، وشريت training تاع اديداس. شرينا جينا مربوحين. يما اختي كلاويه وجعوني. جينا مروحين انا وعيسى، جينا قالوا لنا تعرفوا دركا تركبوا المترو، هي نعرفوا. جينا مروحين، واش راح نقول لك، حرنا والله غير حرنا والله كيما نقول لك. يا شي العلم. ايه عيسى صاحبي كان معايا في ال chambre. تحياتنا لخونا عيسى، والله جزاك الله خير، اقسم بالله عندي بزاف ما ضحكتش. ومن بعد بدينا نعرفوا الناس اللي هنا، بدينا نداوي وبدينا هكا وي ماشيه. خويا اقسم بالله حبيتك من القلب. اخوتي هذا اتصل بيا يعيش. اتصل انا ال numéro تاعي والله ما نمدو، هذا راني مديت له ال numéro تاعي، وهذا هضرت معاه في ال privé وما حكيناش شويه في واش قال لي هشام اسبوار. تحياتنا هشام اسبوار وناس اليوم، والله غير ما قتلني هشام او معاك واحد من شوفهم العيد لهنا هم les codes، c'est pour ça راني نضحك. خاوتي هذا جاري، هذا في هذا انسان جاي يداوي، انسان طالب يداوي، ما هو طالب والو. وصل لهنايا لقى يعني لقى حوايج لا اله الا الله محمد رسول الله. اقسم بالله والله العظيم نروح ندعي للشعب الاسباني نقول يا ربي يغفر لهم ويدخلوا الجنه معاهم. اقسم بالله اذا حنا حندخلوها. خويا كمل، شوف اعطينا الامورات تاع وراقيك باش الناس تفهم الامورات تاع الوراقي واش داير واش ما دايرش. اذا تقدر تحكي، اذا ما تقدرش ما تحكيش. انا نحكي لهم normal عادي. الوراقي اللي هنا كي يعطيوك ال patronat تزيد دير tarjeta، تزيد دير certificat تاع القرايه. ايه certificat تاع القرايه تقرا 3 شهور، ومن بعد 3 شهور تقرا A1، ومن بعد B1 هكا، ومن بعد C1. انا قريتهم في 3. دركا نحكي الحمد لله. دركا راني ندير في ال curso. ايه نهضرها خاطيك تحلبت لها. والله يا من القلب من القلب. دركا راني مدير curso، مازال ما بديتش فيه. درت conducteur. وصلت في العلاج، الناس حاسين في العلاج، وصلت في العلاج. دقيقة راني جاي كون وصلت في العلاج. دركا راني مدير curso، كيفاش نقول curso بالعربي؟ les stage. Les stages و les stages. ندير stage chauffeur تاع الكلارك اللي يهز السلعة. با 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 با, إيه. با ما شاء الله. هذاك ما فيهش التعب وفيه الدراهم. ما شاء الله، خليها بين قوسين تاع الدراهم هذيك بين قوسين، اللهم لا حول اللهم لا حول. هذه هزيتها على خويا هذاك، سميولو تاع الجي، نسيته. Primero les passer صح كان نسيته شكون، دارها واحد في تيك توك وزيت عليه. المهم دركا قالت لي هذه على تاع العلاج. العلاج دركا راني في ال centre لهنا، هذا centre واحد اخر كيما كملتلكش قلت 7 شهور مع اكسام، مع الجمعيه تاع اكسام. ومن بعد الجمعيه تاع اكسام قالوا لي لهنا في برشلونه ville، يطولوا عليك الوثائق تاعك. بعثوني الجمعيه هذه يقولوا لها سيار. كي دخلت الجمعيه هذه، الجمعيه هذه شويه ماش كيما الاولى، ماش كيما اكسام، بصح مليحه. ترقد في النظافه، تدوش، تغسل، المهم كلش تاعك نظيف. شويه الماكله ما يا اخي الماكله تاعهم ماش كيما تاعنا، ما برك الماكله ما تهمش. انا يهمني جيت على جالة، نداوي روح. جا داروا لي المحاميه طاق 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 طاق، قالوا لي لازم الطبيب تاعك يعطينا ورقه باللي ان شاء الله راح باللي راح تزرع كلوه باش نديروا لك الكواغط باش تعود تجي دير les contrôles. الطبيب تاعي كان 3 شهور هو في فلسطين. الطبيب تاعي فلسطيني، الله اعلم ما يتفرج فينا، ما نعرف. المهم dédicace ليه بزاف بزاف. 3 شهور ما جاش. كي جا لهنا عندنا application يقول لها Salut، تهضر تا والطبيب تاعك واش عندك واش هذاك، قاعدة كي الماسنجر. الطبيب تاعك على بالو واش من دواء، واش من طبيب رحت. مثلا كيما انا اليوم رحت لل dentiste نحيت ضرستي، يدخل l'application هذه بلي اني رحت للطبيب على الساعة الفلانية ودار لي l'anesthésie 16، ومهم فيها كلش بالتدقيق. ما تقولوش اني رحت للطبيب، هو كي يدخل لي تعطي له الكود تاعك، c'est bon، على بالو في كلش. كان هذاك جبت لهم الورقه، مديت المحاميه، المحاميه عطيتها لها في ماي، جبت لها الورقة في ماي. في ماي هما يخرجوا جوان، يخرجوا juin، juillet، août، يخرجوا congé هذو تاع المحامين. راك تفهمي فيا خويا اسلام؟ درك راني ان شاء الله كي ترجع المرة هذه في سبتمبر، ما نعرف le 15 ولا le 16 ان شاء الله المحاميه، ونشوفوا ترى كيفاش راح ندير، تدفع لي ما تدفعليش، خاطر ما خصوني انا شهور برك على عامين. ماشي بزاف. تدفع لي ونقعد نستنى باللي يعني نداوي. دركا نرجعوا لجهة السبيطار. داروا لي les analyses générales، لقاو عندي ال goitre. هذا. هذا ال goitre هذا، وهما كانوا يديروا لي واحد المادة ترجع حجره في الكلوه، خاطر انا في البلاد الهي درت خمسة opérations نحيت الحجره، زوز كلاسيكية حليت normal والباقي باللازر. لقاو هذاك. دركا راني راح ندير عملية ان شاء الله، ان شاء الله الشهر هذا بعد، ما نقول لكمش la date باش ما تعيطوليش. الله يشافيك. نقول الله يشافيك. ان شاء الله هم راح يديروا لي العملية منا ان شاء الله، وان شاء الله منه كاني في ال programme تاع الزرع الغدة الدرقية صحيح. اسمع اخي، هذيك هي. لقاو لك المشكل تاعك باش عرفوا كيفاش يداويو. لقاو لي المشكل تاعي، كون قالوا لي كون داويت على الاول ولقيت المشكل هذا، قلت له اني داويت حتى نكرهت، نعت له قلت له شافوا les opérations هذاك داخو. واش قال لي الطبيب هذا اللي نحالك وعاود رجعت الكلوه ونحالك وعاود رجعت الحجرة ونحالك، علاه ما يشوفش من وين جات الحجرة؟ عاود. لا خلاك حتى وصلت لل dialyse. الجملة هذه بارك الله فيك. هو نحالي الحجرة المرة الاولى، زدت واحد 5 شهور 6، زدت رجعت نفس الحجرة قدك قدك اخويا. درك كنت تبغي نعطيها لك في الفوتو نعيط لك. روح روح كمل. زدت نحيت، قال لي تا على هذا اللي نحيلك على ما يشوفش واش من الحاجة اللي خلاها ترجع. قلت له انا يقولوا لي agua qui n'est pas bien، قال لي ما هي الماء ماهوش مليح. شنو الطبيب تاعنا؟ قال لي ماهوش الماء. الطبيب تاعنا قال لك شغل دار لك هيك، دار رجل على رجل، قال لك الماء ماهوش مليح officiel. حنا يا اخي نعرفوا العامية تاعنا الجزائرية، كل يقول لك الماء ماش مليح. الماء ماشي مليح، شغل الماء ماشي مليح والسلام، الماء ماشي مليح صحيح. هذا قال لك في ال commentaire طبيب ادبي يا اخي، قال لهم هذاك لقى عندي 200 فداها هكاك بعد لقى 200 فداها. يما اختي. انا الوحيد الطبيب اللي قال لي، وما الوحيدة الطبيب تاع غريس عبد الواحد. قدموا له تحية، هذا قدم له تحية الطبيب هذا الجزائري هذا اللي في الجزائر، قدم له تحية. عم بالك هو كنت نداوي عند ال privé فهمت، والمراة تاعي تخدم في l'hôpital، هذا يخدم ثم طبيب تاع الكيله. قالت لي ارواح له برك وانا حكمت rendez-vous ومليح وهكا. كي رحت داويت دار لي هو الراديو منا، انا استهزيت قلت تاع السبيطار هذا تاع السبيطار بلاش هذا، ويخرف لي يخرف عليا يقول لي عندك ال goitre. قلت له هذا ما تبعتش انا بعد، قلت هذا يخرف عليا خلينا منه. يظهر والله غير عنده الحق. هذا احسن طبيب شكيت في العالم. هذا طبيب جزائري في الجزائر، وش من مدينه؟ في قايس، كان في l'hémodialyse تاع قايس. اسمه ولا ودركا او في العياده تاع شوشان. وش هو اسمه، اللقب تاعو؟ تغريست عبد الواحد. تحياتنا ليك تغريست عبد الواحد. تغريست عبد الواحد طبيب صح متمكن، ممكن ما دارلوش les analyses اللي داروهم له les Espagnols، ولكن عرف المرض اللي عرف بلي الغده الدرقيه اللي قاعده دير له الشيء، عباك بلي عندنا تغريست وحيد. تغريست وحيد الواحد. Eh ben خاوتي، وصلوا لتغريست وحيد هذا، وصلوا له سلامي انا، تحياتنا ليه، تحياتنا ليه. هذاك شتي نقول لك، طبيب ما عندوش الامكانيات برك، كون عنده الامكانيات نقول لك واحد لا يلحقو. ما بلا طبيب تاع الاردن وما يلحقلوش. بلا les analyses، عرف واش داروا les Espagnols les analyses و découvra ها قبل. هو قال لي من قبل، قال لي في 2022 كي بديت ندياليزي عام ولا خاطر دياليزي، كي كنت ندياليزي ثم كان هو خدام في l'hémodialyse تاع قايس، dédicace ليهم الخدامه تاع قايس كل، الفرامله نونو محمد غالي. خويا ان شاء الله دير ورقات، دير ورقات. ان شاء الله، ان شاء الله نزرع كيلو ساعه. ان شاء الله قالوا لك بلي حنزرع. الورقي ساهلين، الورقي قادر حتى انا كي نداوي قادر نهبط ما نرجعش. خاطر انا نيشت لهنا، انا نيشت مش كيما واحد شايف كيما هذاك. الناس اللي هنا اقسم بالله كاين اللي حاكمت له وكاين الادنى خلاص. مش كاين اللي كاين الناس شوف انت شايف اسبانيا. ايه. الفوقازيه، الفوقازيه. انا ما طلعتش الفوق، ما نكذبش عليك. الفوق. إيه، خاطر عندي صاحبي في الالمان ايوب، عندي هذاك. هذوكم في الميزيريا، هذوكم في الميزيريا. اه، ما همش في الميزيريا. اه صاي، فهمتني، وصلتني ال message. ايه. سما كل بلاد ورطالة. هي لهنا اسبانيا على واش يقعدوا فيها؟ على جات les papiers، يقول لك نتعب عامين ونهز les papiers ونشوف سهل. اسبانيا حنان، الشعب تاعها حنين، البوليس تاعها لا. الشعب تاعها حنين. الاطباء تاعها حنان مع الشعب، ما يهموش انت واش من جنسيه، يتعامل معاك تقول يتعامل مع ولده الاسباني، فهمتني؟ صح. الاسبان ما تلقاش كيفهم. شوف ممكن بلادهم شويه ازمه اقتصاديه، الدراهم، الخدمه ناقصه من، ولكن او احسن شعب في اوروبا بعد الشعب الايطالي. الشعب الايطالي احسن شعوب اوروبا. والله عندي فرونتي، اقسم بالله هذه نقولها في الله، يعني شفتوا معايا المعوق هذاك من شمس، وهذاك اللي درت معاه فيديو. هذاك قالت لي الطبيبه تاعو، ال chirurgien تاعو، قالت لي ما عندنا من، قالت لي قول له يروح لبلادو، حنا رانا لهنا، فرنسا راهي فقر، فهمتني؟ قال لي يروح. المهم تحياتنا للشعب الاسباني، الشعب الاسباني خويا. انا الشعب الاسباني مسالم. باش تقدم نصيحه للشباب الجزائري. الشباب الجزائري ما تجيش بوطي برك. برافو عليك. ما تقول لي لا ال 40 لا 300 ولا 700. ما تجيش، ما تجيش. ما تجيش. هذه نصيحه من الله. انا جيت من الله غالب، جيت من الله غالب، من الله غالب. تخيل تا نهار بنهار، نهار نهار في السبيطار 5 سوايع وتجي غلبان، ذاك تعرف. إيه، ما تقوليش 300 مليح وهذاك ما كانش المال ما. les commentaires خويا، تحياتي ليك من القلب. يعيشك خويا. الف شكر ليك. يعيشك، بلا مزيه خويا. وانا احنا ما بقاليش نهبط ال live، فهمتني؟ ان شاء الله. واحبك في الله. حاجه اخرى، عندي زوز جزائريه لهنا في برشلونه، من اطيب خلق الله، كيما انا، حابين يخدموا ما لقاوش خدمه. est-ce que كش ما تقدر عندك معارف في خدمه لهنا في برشلونه؟ عندي محمد صاحبي الشلفي هذا وفي بادالونا. حاكم بحيره تاع العنب، يخدم فلاحه. وكاينه الخدمه عنده؟ مازال ما بداتش. وقتاش تبدا؟ هذه مش العنبه تاع الماكله، هذا الصناعيه، العنبه الصناعيه. وخوتي الناس اللي يتفرجوا هنا فينا من اسبانيا، من برشلونه، يتصلوا معايا privé، يتصلوا معايا privé، نحتاجكم بزاف. خلاص، كل واحد من برشلونه يتصل معايا privé، c'est bon. وانت ثاني بعد كنت اتصل بك. ان شاء الله خويا. خويا تحياتي ليك. صح خاوتي، وسمحوا لنا كش ما غلطنا، تصبحوا على خير.